ماما أنت ما رح تتركينا أبدا مو هيك؟ ما في أم بتترك ولادها بإرادتها. هالزلمة كتير محظوظ. بدون ليلى ما فيني أعيش أبدا. ليلى ما لا تموتي أنت إن شاء الله. أنت مو كنت خاطب زينب؟ صحيح ليش تركتوا بعض؟ خود على الحكي الفاضي من عند الصبح. كل الرجال اللي بياخذوا نسوانهم على المطاعم والكافتريات وأنا زوجي حابسني بين أربع حيطان. في عنا تنتين أخوات يا الله ما أطيبهم، واحدة منهم نادت لي ماما زينب اليوم. إذا صار لي شيء بتفكر تتزوج من بعدي؟ ليش هالسؤال هلأ؟ شو النتيجة؟ نحن عم ندور على راحتك وبس. في أهل بيتضايقوا من بنته. شو مفكرني مجنونة لحتى أعرفك على أختي يا دون جوان؟ شهيرة ارحميني شوي. أنت شو جابك بهالوقت؟ سامحيني أختي. تشاهدون هذا المسلسل في الأوقات التالية على ميكس بالعربي.